هذا هو تفوت. ابوه بعد. لا تحكي، انا دقينا الباب بعد كل ساعة هي. ما لا تضحك. عمو الظاهر مو محمود يطيح. بس اوقف لي، اساسك يا ما خليه يطيح. يلا صد اوقف اوقف، تعمنا تعمنا. شلون طحتك؟ زين والله. والله انت ليش شلون تدري؟ شلونك شلون طحتك شلون حوادث؟ حتى انت شو كنت تحكي؟ هو ليش ما يحكي؟ هو ليش من دون تحبره؟ الدم ما فلوس. اي يلا. اي نافتي. يلا. شلونك شلون طحتك؟ زين الحمد لله. منين ادبر؟ ابوك. انا ما علي، ما علي انا. الله وياك. قل اخوي انا غير انت اخوي صاحب وجيت عليك اني. طول عمره طول حد حرام. بابا والله حلو بس انا جابوا علي حلو. تقول والله امه مو مريضه ولا تموت وانت ما تعطيني فلوس. يلا بعدين تصير امي. يلا تعال ما علي اطلع. يلا كمان لا تولي. الله وياك. ارجع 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 كذا ارجع كذا. هسه احسن كذا قال وقف. بس بابا بس هو خلص احنا هنخلص وقف. ابو علي هسه يقول له قوم قوم يلا وقف لي. حمود يقول له قوم اذا ما عاد فلوس انا منين اجيب لك؟ هو ما يقول له اخوي مشكور وقوم يلا. قل له حمود. انت قل انا ما عاد فلوس ما عاد منين اجيب لك؟ انا ما عاد فلوس ما اجيب لك. الله وياك وما حد. الله وياك. لك مو الله وياك، قل له مشكور رحم الله والديك. ايه مشكور رحم الله والديك. هب شنو هي؟ ما درستي. قل له مشكور وقوم. وقف يا مان. يلا طلع فلوسك. وين فلوسي يا ناجي؟ انا من بوكة فلوسي. الو يا مان. وشنو يا مان؟ اوقف. نعبر على يا مان. ها يا مان. ها يا مان. الو. لا تقول له الو، انت قل له ها هو تفضل. يلا. ها حمودي. اذا عدد فلوس الباتن. ها. انا عبرتك يعني فلوس باكر. هاي. اوقف. واحد عايب ما بطل فلوس. والله انا اسف، من جاي فلوس اعطيك فلوس. لا هاي بحتي. يا مان ايش تقول انت؟ تقول انا امي ماتت وما اعطيتني فلوس، وشوف الله سوى بك شلون باقت فلوسك؟ با الله امي ماتت. با الله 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 يهدي بيت. والله انا اسف. انا صدق قصرت وياك واريدك تسامحني. يلا وحتى اوقف اوقف هسه يلا. انت قل انا قصرت وياك واريدك تسامحني. قل له يا اخوي حقك انا قصرت وياك والله العظيم ابوس رجلك. قل له ما اعرف. اي بس قل له اخوي والله ابوس ايدك انا ابوس رجليك. ابوس بيبي. لا ما يبوسه ما يبوسه بس يقول له. انا اريدك تتعطر وياه. لا حمودي قل له شلون هسه ما تسامحني؟ انا والله أنا انت لازم تعطر وياي. مو مقصر وياك، قل له انا صدق مقصر وياك. فوق حمودي قل له انا حصلت من الفلوس راحت وانت صاحبي ظليت طول العمر وياي. يلا. انا الفلوس فاتتني بس انت لازم تعطر وياي. لا حسامحك يلا يلا. اي هاي كافي يلا يلا عفو يلا يلا حمودي قوم. بابا شنو هي؟ وقف وقف. بابا وعلي وعلي يلا يلا يا مان. لا عفو لا ما صار. وقف وقف يلا وقف وقف وقف. يلا حمودي قل له اعذرني. اعذرني. والله اني بابا على الكاميرا واحكوا. وقف لا تتحرك وقف عدل. الفلوس ما فاتت. وقف قول يا شباب الفلوس ما تفيد، اهم شيء صاحبك. الفلوس ما تفيد، اهم شيء صاحبك يفيد. واني اعطر وياك. قول هسه تعال بس.